تحية إلى جمهور الرجاء عبر الموقع الرسمي للأنصار. معنا اليوم الأستاذ زكي السملالي، نائب رئيس نادي الرجاء الرياضي. بدء ترحبوا بالأستاذ زكي على تلبية الدعوة. اهلا وسهلا. نبتدئ النقاش اليوم بالحدث الابرز واللي الموضوع اللي تناقش بشكل كبير عبر موقع الانصار، هو لقاء الامس بين فريق الرجاء والجيش، وما تعرض له فريق الرجاء من يعني من بروبليم داربيتراج. اليوم تفتح نقاش وصدر واحد ان كونت روندي عبر الموقع الرسمي. هذا الموقع الرسمي اللي يعتبروا الانصار انه يشكل اهانه للنادي، لانه لم يتطرق الى مجموعه من المسائل اللي وقعت في المقابله. المهم بغينا غير الاستاذ زكي يعطينا توضيح بخصوص الرؤيه ديالو كيفاش شاف المقابله ديال البارح والبروبليم ديال لاربيتراج. اولا هذاك لو سيت اوفيسيال ديال الرجاء، avec c'était pas un communiqué du bureau اللي خرج، c'était simplement une information على le match على le résultat sans plus. ما كاينش حاجه اخرى. حنا بالنسبه لينا كيف قلت على ان مع الاسف الحكام ما تيكونوش في المستوى ديال الكره المغربيه. كاين بعض الحكام اللي تيرتكبوا اغلاط بدون قصد، وهذا الشيء مقبول. وحنا تنطرحوا التساؤلات، لان الحكم ديال المقابله ديال الرجاء مع الجيش، وانا سبق لي تكلمت مع اسامه قبل البرنامج ديال الرياضيه باش نعطي واحد المجموعه ديال التساؤلات اللي هي موضوعيه، والبرنامج راه بين الاخطاء ديال الحكم اللي كانت اخطاء جسيمه واخطاء اللي غيرات المجرى ديال المقابله. ولكن احنا الان في واحد الموقف اللي كون صفاتنا النتائج تكون عندنا، نظن ان تكون عندنا واحد الموقف اخر الان اللي مهم بالنسبه لنا حنايا، هي ان فريق الرجاء يكمل في هذا التصاعد في لا بروغريسيون ديالو. لان اللي مهم بالنسبه لنا هو ان المجموعه ككل تغير من المستوى ديالها وتمشي في خط تصاعدي. هذا هو اللي اهم. بينا في واحد المجموعه من المقابلات الاخرين ومن بعد المجيء ديال السي محمد فخير ان كاين واحد الاسلوب ديال اللاعب جديد، كاين واحد الروح القتاليه، كاين مجموعه سيره تتكون. حنا موضوعيين وتنعرفوا على ان باقي كاين عمل شاق، وباقي كاين ينكور دو لا غوت افير. وهادشي قلتو على ان الرجاء ما غادي يمكن لها تكون الظهر بالوجه الحقيقي حتى البدايه ديال السنه المقبله، وبالاخص من بعد ديك لا تريف. فعلينا بالصبر. ضروري على ان الجمهور ديال الرجاء ولا محبين ديال الرجاء تيبغيو يشوفوا فرقتهم الان في واحد المستوى كبير. ولكن الا بغينا نوصلوا لذاك الفريق اللي تنبغيوه كاملين، وفريق اللي في المستوى ديال داك ديال الرجاء، راه خصنا شويه الصبر. انتم تشوفوا ان لا في المقابله ديال الوداد ولا في المقابله ديال الجيش، كل المتتبعين حتى من الناس اللي ما عندهم علاقه بالرجاء تيعترفوا بالتحسن ديال الفريق. ولكن هذه كره القدم، منين في بعض اللحظات ديال المقابله في لي طون فور ديالنا ملي خصنا نقتلوا لي ماتش، تكون كاين شويه ديال الحظ ما تيكونش، وكاين بعض الخط التسرع ديال بعض اللاعبين. وهذا ناتج لان الكل باغي يعمل، والكل باغي يدير النتيجه، باغي يوصل لان بون ريزولتا. ولكن تنظن على ان افيك شويه ديال لا باسيونس حنا غنوصلوا لها. اللي صعيب هو اننا نصبروا، وهذا الشيء قلناه ان الصبر راه ما ساهلش. ولا كنا بغينا نوصلوا الفريق قوي راه خصنا شويه ديال الصبر. هذا الكلام بصراحه راه ما غاديش يعجبش بعض الناس، ولكن الا كنا تنتخلاو بشويه ديال الموضوعيه، راه هذه لا فيلوزوفي خصها تكون عندنا. انا
كرجاوي وكمحب للفريق وكمسير تنقول على ان صعيب ان الواحد يهضر بالعقل ديالو الوقت اللي المشاعر ديالو هي اللي تتغلب على بعض المواقف. وهذا اللي خصنا نقولوا ان كاين تحسن خصنا نعملوا باش نوصلوا للنتائج. وهذا الشيء كلشي راه ماشي سهل، وانا تن عارف الاحاسيس ديال الجمهور، وفي نفس الوقت انا تنفهم الناس اللي تيكونوا غضبانين، وهذا شيء طبيعي وشيء عادي. الناس تيبغيو فرقتهم خصهم يكونوا مقلقين، ولكن اللي نطمئن له انا تنشوف ان المجموعه كلها في تحسن، وهذا هو اللي تيخلينا اننا نزيدوا نعملوا. ما نكذبش عليكم ان كاين ضغط سي نورمال، غادي يكون ضغط لان النتائج مازال ما وصلاتش والدورات تدوز، ولكن المسير هو هذا، المسير هو اللي خصو ما يهبطش يدو. المسير هو اللي خصو تكون عنده الشجاعه ان يزيد يعمل ويحاول يحسن المردوديه ديال الفريق ديالو. وتنظن ان سي محمد فخير هو مدرب اللي كفء ومدرب اللي عارف المسؤوليه اللي عليه، وحتى اللاعبين تنظن ان الفيستير ديال الرجاء ديال هاد الاسابيع ماشي هو الفيستير ديال بدايه السنه. وتنتمنى على ان اللاعبين يبقاو غاديين كونسونطري في هادشي، لان الى خانتنا شويه ديال تنقولوا ان بو دو شونس، فهاد لا شونس ما تبقاش تدور لنا ظهرها ديما. راه واحد الوقيته راه حتى حنا غادي ناخذوا النصيب ديالنا في الزهر كيف تنقولوا. اما بالنسبه للتحكيم فالحكم راه يفي بارتي دو جو. ان الحمد لله ان من الراي العام الوطني تعترف على ان هذاك الحكم تكرفس على الرجاء، فماشي غير كلام ديال بعض الصحفيين ولا بعض الناس اللي كانوا تيقولوا راه المسيرين تيتخباو مورا التحكيم باش يبروا بعض النتائج. تبين بالملموس، وهذه صوره تنظن بدون تعليق بالنسبه للمسؤولين ديال الجامعه. انا ما غنبقاش كل مره نعاود نذكر المسؤوليات ديالهم، فكاينين الناس اللي في الجامعه اللي تيشتغلوا وتيخدموا بنزاهه ويعرفوا على ان حنا تنبنيو فريق اللي بغينا يمثل رايه البلاد ويمثل المغرب في المحافل الدوليه. وهذا الشيء راه ما يمكن له يكون الا الجميع يكون على الاقل كل واحد يدير اللي عليه. فاحنا اللي علينا حنا تكلمنا مع الناس الجامعه على ان بعض الحكام راهم تيفسدوا المقابلات، ولكن هذا الشيء حنا ما غادي منعناش باش نسيروا العمل ديالنا ونعاود نزكيو سميتو تو لي زيفور اللي تيداروا. لكن ان صعيب واللي خص ان الان الفريق محتاج الجمهور ديالو، وفي هذه المناسبات فين تيبانوا الجماهير الكبرى، في هذه المناسبات اللي تبين على ان الجمهور تيبغي الفريق ديالو. لان كون هاد اللاعبين ما تيعملوش، كون هاد اللاعبين مثلا انديسيبليني، كون هاد اللاعبين ما تيحضروش في لي زونطرينمون، ممكن نقولوا على ان كاينه شي حاجه اللي ما هياش. ولكن منين اللاعبين تيكونوا مع 8 ونص في الملعب، هادشي راه ما عمره ما كان في الفريق ديالنا. اللاعبين هما تيشتغلوا تيجتهدوا، ولكن راه خصنا نعطيهم الوقت فين باش. علاش؟ لان اللاعب ملي تيلعب بلا بريسيون راه تتنقص منه واحد ان غون بورسونتاج من ليفيكاسيتي. هاد لا بريسيون كاينه دابا على لي جوار. انا نطلب من الجمهور على ان يساعد هاد اللاعبين باش يعطيو البوتونسيال ديالهم. حنا تنعرفوا لي جوار ديالنا وتنعرفوا البوتونسيال ديالنا، والجمهور ديال الرجاء تيعرف البوتونسيال ديال فرقته. اللي كاين ان طونك لو نيفو مازال ما وصلوش ليه، هما بريوسهم دايرين اون بريسيون على ريوسهم. فهادشي اللي تنبغي انا ان الجمهور ديال الرجاء يساند الفريق ديالو. وتنظن على ان الا كاين غادي تكون عندنا واحد الوقفه في لو موا دو ديسمبر، يمكن غادي ديك الساعه نقيموا لا بروميير بارتي دو شامبيونا ونشوفوا شنو هما لي بروبليم اللي باقيين عندنا لان غيكون عندنا encore un peu de temps pour remédier à tout ça. ولكن ce que je dis c'est qu'aujourd'hui la famille du Rajal doit rester unie. Alors ce n'est pas facile, je sais que ce n'est pas facile, mais c'est de mon devoir de demander à tout le monde de s'investir. لان الى حيت لا كاسكيت ديال ديريجون وخديت لا كاسكيت ديال الجمهور، انا فيا مي غوت وانا فيا مي سميتو. ولكن الان خصنا نخدموا. الى ما خدمنا شيء راه ما يمكنناش نفرحوا وتنقول لابد للقيدان الكسر والجاليه ديالها تنظن على ان امور عاديه. وحنا كاملين لا تفلس.
المهم هو اهم حاجه بالنسبه لنا حنا هي لا كونستركسيون ديال اون ايكيب سوليد، اون ايكيب اللي يمكن لها تلعب عامين و 3 سنين على الواجهه. وهذا الشيء بدا في اول سنه، لان لي كونطرا اللي سنينا مع اللعابه كلهم سي دي كونطرا ديال 2 ans 3 ans. هادشي علاش درنا، لان بغينا لا ستابيليتي في الفرقه. اللي كاين عندنا سي نورمال كونت لي ريزولتا كومونس ا تاردي تيبدا القيل والقال. ولكن انا اللي نواعد الجمهور ديال الرجاء والناس اللي هما يمكن ما قرابش الفريق حاليا هو على ان اللاعبين تيشتغلوا، ان كاين انضباط، على ان الجو احترافي داخل فريق الرجاء. هذه تقريبا اكثر من شهر ولا شهر ونص، واللاعبين تقريبا اون كونسونطراسيون مستمره. تقريبا افون لو ماتش دو وداد اون ا في سي نوتر ترويزيام كونسونطراسيون. لي ريزولتا نون با سويفي، وانتم شفتوا المقابله ديال الوداد ديال الجيش. ولكن اللي نبغي نقول على ان حنا ما تنتخباوش مورا الاربيتراج وما نتخباوش مورا الحظ. كره القدميه هذه يمكن لحد الان كاين شويه ديال لا شونس اللي ما كانتش او رونديفو، ولكن هاد لا شونس ما تبقاش تستمر. راه ضروري واحد الوقيته حنا غادي نشوفوا النور، وغادي حتى حنا ناخذوا النصيب ديالنا في الحظ. اللي كاين هو على ان لا جوستيس تكنيك باقي عندنا نقص فيها. وهنا فين نبغي نقول للجمهور الرجاء ان في بعض الاحيان خصنا تكون عندنا شويه ديال لوبجيكتيفيتي باش يمكننا نزيدوا لقدام. لو جروب الى نجيو نديروا ليه واحد التقييم ديالو ان الي اون بروغريسيون. كيف قلت هي د لا جوستيس اللي خصها تزاد باش سميتو، هي شويه ديال لا جيستيون دي ماتش اللي اون سو في راترابي في لي ديرنيير سكوند دي ماتش. وهذا سي امباردونابل بالنسبه لان كلوب اللي باغي يلعب على اللقب ويبين وجه اخر. ولكن هادشي تيجي بالوقت. تنظن على ان الحاله ديال اللعابه في الفيستير من بعد مقابله ديال الجيش هما ان عرفوا ان داروا مقابله في المستوى، عرفوا ان داروا مجهود، ولكن عرفوا على ان راه خص مازال يخدموا وبالعمل باش غادي يوصلوا. وتنظن على انه واحد المجموعه ديال اللاعبين الراجل الان ما قربوا يوصلوا النيفو دو فورم ديالهم، وعرفوا على ان راه ما كاينش شي سبيل اخر من غير العمل. انا بصراحه انا مرتاح لواحد المجموعه ديال الاشياء. وكيف كل رجاوي تنتمنى على ان هاد الفتره on commence à voir le bout du tunnel le plus rapidement possible. Et on a envie de profiter de notre équipe et de voir des bons matchs. ونكونوا مرتاحين ماشي تنتفرجوا لا بور او فونتر، لان بصراحه بغينا الفريق ديالنا يكون يتو لي ماتش بكري ونتفرجوا شويه في لو فري جو دو رجاء. لان عندنا دي joueurs de qualité, des joueurs qu'on connaît très bien, des joueurs qui ne jouent pas encore à leur niveau, mais il faut un peu de patience. Autant donné les grands clubs, c'est des clubs qui soutiennent. C'est que la famille du Raja doit se tenir la main d'abord, se soutenir. On est en mer d'abord, في البحر. ولكن إذا دخلنا البحر خص des hommes, ou les hommes on doit se serrer les coudes باش نوصلوا. وتنظن على أن il faut souffrir pour pouvoir profiter de tout ça. Ça vient pas par hasard, et c'est normal quand on souffre, quand on entre en période de souffrance, ça fait plaisir à personne.